يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واسلم وسهل ما قد تعود. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مولد. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحضرة السلام عليك زين الأنبياء صلى الله عليه. السلام عليك زين الأنبياء
الله عليك السلام عليك صلى الله عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأنبياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك يا مسكي وطيبي السلام عليك السلام عليك والسلام عليك أحمد يا محمد السلام عليك طه يا ممجد السلام عليك أحمد يا محمد السلام عليك طه يا ممجد السلام عليك يا كلفة ومقصاد السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه. خلق الخلق بحكمة وتوعدها علما وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة وأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. وما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود وتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت بند العوالم بدراج التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشافع صلى الله عليه وسلم. فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا تمر تكراره بكثرة ترداد. إذ أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا. جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. قد ترقى في الحسن أعلى مقاما وتناهى في مجده وتعالى. لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا. وهو من فوق علم لا قد رأته رفعة في شؤون
وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحال في تعقد معانيه الجنان. صلى الله عليه وسلم. انتشر منه في والظهور ملأ الوجود الخلقي نور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإيمان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله ويبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فضله ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فمع عظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأدل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال في الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أدرو صلوات الله تغشى أشراف الرسل الأطائم وتعم
أقايم ودهم الآن جمعا فبدا نور الكواكب أقبل سعد علينا والأنام بكل جانب فلنا البشرى بسعد جاءنا من خير واني صلوات الله إذا جاء أشرف الرسل أقايب ودهم كل جمعا فبدا نور الكواكب يا جمال قد تجلى بالمشارق والمغارب مرحبا أهلا وسهلا بك يا خير الحبائب صلوات الله إذا جاء أشرف الرسل أقايب ودهم الآن جمعا فبدا نور الكواكب مرحبا أهلا بشمس خذيت فيها الكواكب مرحبا أهلا بشمس قد محت كل الغيابيب صلوات الله ترجى أشرف الرسل أقايب ودهم الآن جمعا فبدا نور الكواكب صلوات الله تنشا أصرف رسل الأطايب وتعم الآن جمعا فبدا نور الكواكب صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطايب وتعم الآل جمعا
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيضة التسبيح في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين عن رسول كمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأسلاف الكريمة والبطون فما من سلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة صلى الله عليه فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه يتصرف به موطن استقراره وموطئ خروجه صلى الله عليه وعلى وقد قدت إلى الدار الأزلية بما قدت وترت من سر هذا النور ما أترت وخصصت به من خصصت فكان مستقر في الأسلاك الفاحرة والأرحام الشريفة الطاهرة صلى الله عليه حتى برز في عالم الشهادة بشر لا كالبشر ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر فتعلقت همة الراكب لهذه الحروف يركم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الألسن لا تفي بعسر مئسار أوصاف ذلك الموصوف تصديقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمطالبين بهذا النور المبين وإلا فأن تؤرد الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن الزميلة تدين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرم الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين وبقيت رايته في الكون منصورة على مر الأيام والشهور والسنين يعد تعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا يجد تسبك إلى سماء أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ويدخلون في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان براحي ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على آله اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله عليه وقد أنا القلم عليه خط ما حركه به الأنامل باستفادة الشباب ولكن هذا العبد صلى الله عليه والشمائل التي هي أحسن الشمائل هنا حسنا أن تستفيد ولقوا إلينا من شأن هذا الحديث من أخبار وآثار يتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزل في حدائق الأسماع والأبصار وقد بلغنا بهذا الحديث المشهور أن أول شيء خلق الله هو النور الموضوع في هذه السورة صلى الله عليه نور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرق الوجود خلقا من بعد خلق ما حدث وما تقدم وقد أخرج عن عبد الرزاق بسند عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما إنه قال قلت يا رسول الله فأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء قال يا جابر
إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نور صلى الله عليه وقد ورد في حديث وقد ورد في حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين بالخلق وآخرهم بالبعث. وقد تحدث الروايات بأن أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا، ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاة من البرية واستودعت هذا النور المبين أسرار البطون من شرفته من المؤمنين، فتنقى هذا النور من صلب وحتى إبراهيم صلى الله عليه حتى أوسط يد العلم القديم إلى من خصته بالتكريم أبي الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذو القدر العظيم التي من مخاوف آمنة القاس إلى مطرها وضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظا على حق هذه الدر وصونه فحملته برعاية الله كما حملا خفيفا لا تدكو له تشكو منه ألما ولا عللا حتى ما الشهر بعد الشهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة قد بسط على أهل هذه العالم فيوضات فضله وشرف آثاره مجد صميم. اللهم صل وسلم الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل عليك في هذه السرة المقبولة والجهرة المصولة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بنور هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متسوقة إلى التقاط جواهر الكنوز. وكلنا قد لقريش نطقت بفتح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا عدت بحملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. فالملك والسماوات متزحمة بيد الفرح بملكة أشرف البريات وبروده علم الخفاء إلى علم الدهور بعد تنقله بالبطون والظهور. فرض بوجود بعد التكريم وفزت بعالمك بالمعين التشريف والتعديل ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاه وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قربا وجاد الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود إلهي على أهل الوجود تسد وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعي سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت جناء هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الدهور نورا فاق كل نور
وأفاد الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وجه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على قدوره وجود هذا المولود فانفلق سبح الكمال من النور النمود وبرز الحامد المحمود مدينا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. اشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنصر وسرور قد أجاك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. وقربوا يا المساجد فازاروا اليمن غرا واستبيعوا بجبالي فقفي الحسن تفرق يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. ولنا البشرى بسعدي مستمر ليس ينفد حيث فينا
صلى الله عليه يا نبي صلى الله عليه يا رسول يا جد الحسن والحسين صلى الله عليه يا نبي يا رسول الله أهلا بك إن بك نسعى وبك يا إلهي جوابا لكل مقصد صلى الله عليه يا نبي صلى الله عليه يا رسول يا جد الحسن والحسين صلى الله عليه يا نجا سبيلي مرحبا مرحبا كيف نسعد ونرسل مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 يا الحسين يا الله مرحبا مرحبا ربي بلغنا بجاهي مرحبا مرحبا بجواري خير الله مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 يا الحسين يا الله مرحبا مرحبا صلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتذكر صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله صلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله سلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله.
ما دعا لله وما البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ربي إني يا ذا الصفات العلية قائم بالفناء أريد عطية ربي إني يا ذا الصفات العلية قائم بالفناء أريد عطية تحت باب الرجا وقفت بذلي فأغثني بالقصد قبل المنية والرسول الكريم باب رجائي وهو غوثي وغوث كل البرية فأغثني به وبلغ فؤادي كل ما يرتجيه من عمرية واجمع الشمل في سرور ونور وابتهاج بالطلعة الهاشمية مع صدق الإقبال في كل أمر قد قصدنا والصدق في كل نية ربي فاسلك بنا سبيل رجال سلكوا في التقى طريقا سويا ربي فاسلك بنا سبيل رجال سلكوا في التقى
طريقا سويا واهدنا ربنا لما قد هديت سادة العارفين أهل المزية واجعل العلم مقتدانا بحكم الذوق في فهم سر معنى المعية واحفظ القلب أن يلم به الشيطان والنفس والهوى والدنيا واحفظ القلب أن يلم به الشيطان والنفس والهوى والدنيا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المختوي على المعنى الجزل إذا جاءه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع جهلة أخلاقه العيب القوية التي تجتهد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نجر طيبه تأطرت الطرق والمنازل وبحرف ذكره تطيبت فهو صلى الله عليه وسلم جامع والمنفذ خلقه وخلقه بأشرف خصوصية صلى الله عليه. وما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن سيد الوجود أجمل في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نسب السهى بعنانه فقد انبتد القلم في تشفين ما أفاده العلم من وقع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فعزم مني أن أمسك عينة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحصل الختم كما يحصل التقديم وعليه أفضل الصلاة والتسليم.
اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحدة عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزتي تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين.
أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمن بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووادره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة. اللهم كربة المكروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من بلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين، آمين. الفاتحة. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا حي الموجود، لا إله إلا حي المعبود، لا إله إلا حي الباب، لا إله إلا الله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله.
إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله على النبي صلاة الله لا إله إلا الله على النبي سلام الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله عظيم سبحان الله بحمده سبحان الله عظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان حمده سبحان الله عظيم سبحان الله بحمده سبحان الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن رحيم يا رحمن يا رحيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم الفاتحة وآية الكرسي وثلاثة من قل الله الحمد المعوضة إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وإلى أرواح آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين خصوصا إلى رحمة سمعنا هنا بسبب حمدك الفقير إلى رحمتك الواسعة الحبيب الإمام محمد بن عبد القادر بن جديد الحبشي وأولاده وبناته وزوجاته وأصوله وفروعه أنتنا ووالدكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجركم الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى لك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدي وأوصل وتقبل ثار وقرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من قول لا إله إلا الله وما سبحنا اللهم بحمده وما صليناه على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة. نقدم ذلك ونهديه إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله ثم إلى أرواح آله وأصحابه وذريته وآل بيته أجمعين ثم إلى أرواح سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ثم إلى أرواح سيدتنا فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة الرضا سيدنا الحسن وسيدنا الحسين سيدنا علي سيدنا العابدين سيدنا محمد الباقر سيدنا جعفر الصادق سيدنا الهريري سيدنا موسى الكاظم ثم إلى روح سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي ثم إلى أرواح الحبيب أبو بكر بن محمد الحبشي وأصوله وفروعه وقطب الشهير والإمام الكبير سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم وأخي أكيل بن سالم. ثم إلى الحبيب أحمد بن محمد صاحب الشيخ الحبشي وأصوله وفروعهم الحبيب أحمد بن زين الحبشي وأصوله وفروعهم. ثم الحبيب جعفر بن زين الحبشي وأصوله وفروع الحبيب جديد بن أحمد الحبشي وإخوانه وأصوله وفروعهم الحبيب عبد القادر بن جديد الحبشي وأصوله وفروعهم الحبيب أبو بكر بن طه السقاف وإخوانه وأصوله وفروعهم الحبيب علي بن أبو بكر السقاف وإخوانه وأصوله وفروعهم الشيخ أحمد وأصوله وفروعهم الحبيب عيدروس وعمر وعيسى أبناء الحبيب عبد القادر بن جديد الحبشي الشيخ أبو بكر بن رجب وإخوانهما الحبيب عمر بن محمد بن عبيدان الحبشي وأصوله وفروعهم الحبيب عبد الله بن علي السقاف وإخوانه وأصوله وفروعهم الحبيب عمر بن عبد الله بن علي السقاف وإخوانه وأصوله وفروعهم الحبيب أبو بكر بن حسين بن علي السقاف وأصوله وفروعهما الحبيب هاشم بن طه بن مصطفى بارقبة وأصوله وفروعهما الحبيب علي وعيسى وأحمد وحسن ومحمد وعبد الرحمن بن عبد القادر بن عبد الله وعمر بن عبد الله بن محمد الحبشي وأصوله وفروعهم الحبيب أحمد فدأك وإخوانه وأصوله وفروعهم الشيخ محمد صالح وأصوله وفروعهم الحبيب محمد صاحب الحضرة اليوم الحبيب الوالد الحبيب محمد بن عبد القادر الحبشي وأولاده أحمد بدوي علي وحسن وعمر وعبد الرحمن وعبد القادر وأهل تربهم الشيخة خديجة وأخواتها وأصولهن وفروعهن
الحبابة قمر بنت محمد بن عبد القادر الحبشي، الحبابة خديجة بنت عبد الله السكاف وإخواتها وأصولهن وفروعهن، الحبابة شيخة بنت هاشم بارقبة وأخواتها وأصولهن وفروعهن، الحبابة فاطمة بنت محمد باشيبان وأخواتها وأصولهن وفروعهم، الحبيب محسن بن عمر الحبشي، الحبيب حسن بن عيدروس الحداد، أباب فاطمة بنت حسين بن محمد الحبشي، الحبيب حسن بن عبد الرحمن بن جديد الحبشي، الحبيب أحمد بن عمر الحبشي، الحبيب عيسى بن أحمد بن عيسى الحبشي، الحبيب محمد بن جديد بن أحمد الحبشي، والكتب الحبيب صالح بن محسن الحامد وأولاده الكرام وأصولهم وفروعهم، الحبيب محمد بن عيدروس الحبشي، الحبيب عبد الرحمن وعبد الله بن علوي الروشان الحبشي وأصولهما وفروعهم، الحبيب علوي بن علي الحبشي وإخوانه وأصوله وفروعهم، الحبيب علي بن عبد الرحمن الحبشي مولى كويتان وأصوله وفروعهم، الحبيب أبو بكر بن محمد السكاف مولى كرسي وأصوله وفروعهم، الحبيب محمد بن علوي الحداد وأولاده وأصوله وفروعهم، الحبيب عبد الله بن علي الحداد وأصوله وفروعهم، الحبيب عبد القادر بن أحمد بن فقيه وأولاده، خصوصا الحبيب عبد الله وأصولهما وفروعهم، الحبيب عبد الله بن حسن مولى خيلة وأولاده وأصولهم وفروعهم، الحبيب حسين حامد بن حسين بن عبد الله الحامد وولده طاهر الحبابة، الحبيب صالح بن عبد الله الكاف وأولاده، خصوصا الحبابة شيخة بنت صالح، الحبيب عبد الرحمن بن إدروس الجفري وأولاده وأصوله وفروعهم، الحبيب حسين بن هادي وأولاده وأصوله وفروعهم، الحبابة لؤلؤ بنت علي فدك، الشيخة صفية بنت أحمد، الشيخة سيدي، الشيخة حبيبة، الحبيب أبو بكر بن سالم الحداد، الحبيب حسن بن علي العطاس، الحبيب عبد الله بن أبو بكر السكاف، الشيخ حسن ومحمد، الحبيب حسين بن محمد بن علي الحداد وأخيه عبد الرحمن وإخوانهما وعلي ومحسن وجعفر، المرحوم الحبيب علي بن أبو بكر بن طه السكاف، الحبيب أبو بكر بن علي بن أبو بكر السكاف، الحبيب حسين بن علي بن بكر السكاف، الحبيب أبو بكر بن طه السكاف، وأصولهم وفروعهم، أن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويولي درجات في الجنة، يعيد علينا من بركتهم وعلومهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يجعل قبرهم من روضة من رياض الجنة، وعلى نية خاصة أن الله يلحقنا والمسلمين إليهم بعد عمر طويل وحل جميل، وأنت راض عنا يا الله على هذه النية وعلى من وسلفنا صالح بجاه النبي وبجاه الحبيب صالح. الفاتحة. فاتحة. Di sini ada permintaan barokah surat Fatihah untuk yang sakit dan semua muslimin wal muslimat yang sedang sakit. Allah yashfi mardahum bil ajil min ghairi ajilin, khususan Syarifah Syifa binti Abdurrahman al-Jufri wal Hubaba Sofiyah binti Ahmad Fadak. على هذه النية وعلى من وصل فنصال بجاه النبي وآل النبي وبجاه حبيب صالح. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. Yang saya muliakan dan saya hormati segenap para ulama, para habaib, para kiai, para asatid, para tokoh masyarakat yang hadir, wabil khusus keluarga besar sahibul haul Al-Habib Muhammad bin Abdul Qadir bin Jadid Al-Habashi. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala mengangkat derajat beliau di dunia dan akhirat. Semoga kita yang hadir mendapat keberkahan mereka para awliya wa salihin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah di siang hari yang mulia ini kita sama-sama berkumpul untuk membacakan sirahnya Nabi Muhammad SAW, kemudian membaca tahlil zikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala, yang kita berharap agar majlis ini menjadi sebab turunnya rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, hingga kita tidak keluar dari majlis ini kecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, derajat kita diangkat oleh Allah, hati kita dibuat semakin cinta kepada para aulia Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita berkumpul di lautan kemuliaan beliau almarhum Al-Habib Muhammad bin Abdul Qadir bin Jadid Al-Habashi. Sebagaimana kita mengenal kesolehan amal beliau, kedekatan diri beliau kepada Allah, bahkan pemberian kekaramahan dari Allah kepada beliau, tiada lain itu semua adalah karena dekatnya beliau kepada Allah dan cintanya kepada beliau baginda Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habashi yang ngarang kitab Iqdul Yawakid atau disebut dengan Sahibul Iqdul Yawakid, beliau mengatakan, wa kathiran yaqul, sering beliau mengulang-ulang perkataan ini, la anfa' li ahli hadha zaman min dzikri ala'illah wa dzikri siyalis salaf. Beliau berkata, nggak ada yang lebih manfaat di zaman yang seperti ini seperti kita mengingat dua hal. Yang pertama, alaillahi wa ni'amih. Kita sering-sering mengingat besarnya kenikmatan Allah yang diberikan oleh Allah kepada kita. Kata beliau, wa hadza tahmiluhum ila syukur. Ini akan membuat kita menjadi hamba yang syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kenikmatan yang Allah berikan kepada kita ini nggak kurang-kurang hadirin, khususnya kita yang ada di negeri tercinta Indonesia ini. Nabi SAW beliau bersabda, man asbaha minkum aminan fi sirbihi wa mu'afan fi jasadihi walahu qutu yaumihi faka'annahu hizatid dunya bihadafiriha. Kata Nabi SAW, barang siapa yang bangun tidur dia merasa aman di rumahnya, nggak ada kecaman, nggak ada bom, nggak ada perang. Kemudian yang kedua, mu'afan fi jasadih, mendapatkan kesehatan, afiah, jauh dari penyakit, walahu qutu yaumih, dan punya makan buat hari itu aja, maka dia ini orang yang seakan-akan memiliki dunia dan segala isinya. Nabi SAW mengatakan seperti itu, dan yang dirasakan
oleh orang-orang yang sekarang mereka mendapatkan musibah, mereka mendapat cobaan, perang, hidupnya nggak enak, tidur nggak enak, makan nggak enak, bangun tidur gelisah. Ini semua hadirin yang kita rasakan saat ini. Tidur enak, badan enak, makan enak. Ini kita sudah dikasih sama Allah dunia dan segala isinya. Kalau kita nggak syukur, kata Sayyidina Ali, "Idh kuntum fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzulun ni'am." Kalau dikasih kenikmatan yang seperti ini, syukuri. Kalau enggak, maka kau kenikmatan itu darimu akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sering-sering mengingat kenikmatan yang Allah berikan kepada kita, agar kita menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua yang kita laksanakan hari yang mulia ini, wa dzikri siyari salaf. Kita sering-sering mendengarkan riwayat cerita kehidupan para salaf, para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa faedah dan fungsinya? Tahmiluhum ilal ittiba' wal iktida', agar kita ini dalam kehidupan bisa mengikuti jalan mereka, berjalan di jalannya mereka. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, bagaimana jalan para aulia Allah? Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, ketika beliau mengungkap tentang bagaimana kehidupan para aulia Allah, kemuliaan yang Allah berikan di atas bumi ini kepada mereka, beliau mengatakan, abdalun nabiyyina ubrizu li fadli rasulillahi fi khairi ummati, ibadun kiramun atharullaha rabbahum fa'atharahum wa ikhtassahum bil wilayati wa anasahum bil qurbi minhu wa bir ridha habahum wa asqahum bi ka'sil mawaddati bihim yadfa'ullahu al balaya wa yakshifir razaya wa yusdi kulla khairin wa ni'mati laulahumu bainal anami ladubdikan jibalun wa ardun lirtigabil khati'ati. Kata beliau Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, mereka para aulia, mereka adalah abdalun nabiin, penerus perjuangan para nabi. Mereka adalah pengganti para rasul. Ubrizu, yang Allah tampakkan, Allah munculkan, tidak ada lain li fadli Rasulillah, karena keutamaan baginda Muhammad. Bahkan ulama mengatakan, Imam Haddad mengatakan bahwa tumbuhnya para aulia Allah, munculnya para wali-wali Allah adalah bukti dari mukjizatnya beliau baginda Muhammad SAW. Mereka ibadun kiramun, orang-orang yang mulia, hamba-hamba Allah yang mulia, yang ketika hidup di dunia atharullah, mereka lebih mendahulukan Allah daripada dunia. Di tengah malam, ketika orang tidur dan nikmatnya tidur, mereka bangun beribadah kepada Allah. Di saat manusia bergelimang harta, mereka berdakwah di jalan Allah, ngajarkan ilmunya baginda Muhammad SAW. Fa'atharahum, karena mereka mendahulukan Allah, fa'atharahum, maka Allah pun mendahulukan mereka. Wakhtassahum bil wilayati, dan Allah memberikan khususiyah dengan kewalian untuk mereka. Maka ketika mereka dijadikan sebagai wali min auliyaillah, apa yang mereka rasakan? Anasahum bil qurbi minhu wa ridha. Mereka diberikan kenikmatan, kedekatannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam kehidupannya penuh hatinya cinta kepada Allah dan Nabinya Muhammad. Hidupnya di dunia sudah seakan-akan di surga karena dekatnya kepada Allah dan Nabinya Muhammad. Itu yang dirasakan aulia Allah. Sebagaimana ulama mengatakan, ketahuilah, kenikmatan surga yang paling utama itu karena di surga nggak ada ketakutan, nggak ada sumpah. Itu nikmatnya surga udah. Di dunia ini mau punya uang berapa triliun, mau punya jabatan setinggi apapun, dirundung kesedihan dan selalu dirundung stres dan sumpah. Tapi kalau di surga ini nggak ada sumpah, nggak ada stres. Itu nikmatnya surga. Lah para aulia Allah, ala inna aulia Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka hidupnya di dunia nggak kenal takut, nggak kenal sumpah, takutnya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini keberuntungan mereka hadirin. Sebagaimana
Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Orang yang baik di surga, orang yang bejat, yang maksiat, jahim di neraka. Sebagian ahli tafsir mengatakan innal abrara lafi na'im sawa'un kana fi dunya awil akhirah. Mereka di surga di dunia, lebih-lebih nanti di akhirat. Kenapa? Karena hati mereka mendapatkan kemuliaan dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa ada kenikmatan hadirin di muka bumi ini seperti kenikmatan hati yang dipenuhi cinta kepada Allah dan Nabi-Nya Muhammad SAW. Ketika mereka jadi wali, ketika mereka merasakan kehidupan yang nikmat, seakan-akan dunia ini sudah kayak di surga karena kebersihan hatinya, Allah Subhanahu wa ta'ala beri lagi kemuliaan untuk mereka. Bihim yadfa'ullahul balaya wa yakshifir razaya. Karena mereka lah yang tadinya Allah mau nurunkan musibah dan bala, Allah tolak, Allah batalin karena ada wujudnya mereka. Wa yusdikulla khairan wa ni'mati. Mereka wujudnya di tengah-tengah kita adalah sebab turunnya rahmat dan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka disebutkan oleh Imam Haddad, laula humu bainal anam. Kalau bukan karena mereka ada di tengah-tengah kita umat manusia, niscaya yang namanya bumi, yang namanya gunung akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala karena banyaknya maksiat yang diperbuat oleh kita umat manusia. Keberuntungan ketika kita masih hidup di tengah-tengah mereka ada para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, itulah kenikmatan yang Allah berikan untuk para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka yang saat ini untuk benar-benar kita pelajari adalah bagaimana mereka para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala mendapatkan kedudukan tersebut di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiada lain, mereka mendapat kedudukan itu karena dekatnya mereka kepada Allah dan husnul ittiba' bin Nabi Muhammad SAW. Mereka mengikuti jejaknya Nabi kita Muhammad SAW. Di antaranya beliau sahibul haul, Al-Habib Muhammad bin Abdul Qadir bin Jadid Al-Habashi. Bagaimana beliau dahulu bermujahadah hingga akhir hayat kehidupannya, beliau diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala banyak daripada kekaramahan, banyak daripada kemuliaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kita itu dari dulu nggak diajarin untuk belajar karamah, tapi kita diajarin untuk bagaimana mendapat kedudukan tersebut. Karamah bonus dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikasih alhamdulillah, nggak dikasih ya sudah. Karena kekaramahan tersebut gak pernah jadi tujuannya para wali. Gak ada wali Allah, kenapa kau ibadah? Supaya bisa terbang, gak ada hadirin. Gak ada wali Allah, kenapa kau beribadah? Supaya bisa nerka orang, gak ada hadirin. Kenapa kau beribadah, mendekatkan diri kepada Allah supaya diberi kekeramatan? Gak ada hadirin. Gak ada yang menjadikan karamah tujuan dalam kehidupannya. Tujuannya ridha Allah, dekat kepada Allah, karamah bonus dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana disebutkan Imam Haddad, waqtasahum bil wilayati, baru mereka diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala khususiyah. Maka itu hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Saat ini guru mana yang mesti untuk kita menjadikan tauladan dalam kehidupan kita? Wali siapa? Orang soleh bagaimana yang saat ini kita akan jadikan tuntunan untuk kita mendekatkan diri kepada Allah? Jawabannya adalah seperti yang disampaikan baginda Muhammad. Suatu saat Rasul SAW didatangi oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, sepupu Nabi Muhammad. Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ayy julasa'ina khairun. Teman duduk yang paling baik untukku siapa? Guru yang aku mengambil ilmu itu siapa? Para orang soleh, wali yang aku jadikan tuntunan itu siapa? Ya Rasulullah. Maka Nabi SAW memberikan kepada kita 3 hal. Yang pertama kata Nabi Muhammad, man dzakarakumullah ru'yatuh. Kau kalau mau tahu orang wali atau tidak,
Lihat ketika kau pandang wajahnya mengingatkan kau kepada Allah. Ada 9 tafsir daripada firman Allah, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Saya lihat di tafsir A, di tafsir B, di tafsir semuanya hampir mengatakan bahwa aulia Allah humul ladzina idza ru'u dzikrullah. Mereka itu tandanya wali itu kalau dipandang membuat kita ingat sama Allah. Jangan lagi bicaranya, wajahnya aja dilihat, buat hati kita tenang, dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya kalau mau tahu wali atau enggak, hadirin, nggak usah repot, tanya dengan mata kita yang memandang mereka. Ketika kesejukan dalam hati kita raih, ketika hati kita, ketika duduk dengan mereka ingat Allah, maka disitulah kita pasti bisa memastikan bahwa dia adalah seorang wali min auliyaillah subhanahu wa ta'ala. Makanya mandang mereka para auliyaillah adalah satu kenikmatan yang besar, bahkan ibadah yang membuat kita dekat kepada Allah. Seorang wali min auliyaillah mimpi berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW, kemudian berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, berikan kepadaku ya Nabi Muhammad faidah ilmu yang bisa aku pegang dalam kehidupan ini. Beliau kasih 3 hal. Yang terakhir, beliau mengatakan julusuka baina waliyin min auliyaillah hayyan kana aw mayyitan khairun min an ta'budallah fi zawayal ardi hatta tataqatta'a irban. Kata Nabi Muhammad, duduknya kau di hadapan wali min auliyaillah yang dengannya kau ingat kepada Allah, hatimu sejuk, itu lebih afdal daripada dunia ini kau buat sejadah untuk sujud kepada Allah sampai terpotong-potong semua anggota badanmu. Duduknya kau dengan seorang wali min auliyaillah. Ini keutamaan yang Allah berikan bagi mereka para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Dipandang, kata Nabi Muhammad, mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, kata Nabi SAW, adalah ketika kita duduk dengan mereka, kita mendapatkan ilmu dari lisan mereka. Kita mendapatkan ilmu dari lisan mereka. Ketika kita duduk dengan orang yang disebut wali tersebut, lisannya yang keluar ini ilmu. Mana halal, mana haram, mana yang di situ ada ridha Allah, mana di situ yang ada murka Allah. Berkisar itu sudah. Para aulia Allah itu kalau ceramah, kalau ngomong, ngajak kita tentang pengenalan kita kepada Allah. Syariatnya Nabi Muhammad SAW. Ya udah, itu ulama, hadirin. Yang disampaikan, yang dibicarakan ilmu, nambah ilmu kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang terakhir, kata Nabi SAW, wa dzakarakum fil akhirah, yang membuat kau ingat akan ke akhirat. Kalamnya, perkataannya membuat ingatnya kita pada kehidupan yang setelah kehidupan dunia ini, yaitu akhirat, hadirin. Itulah para aulia Allah. Jadi kalau kita duduk sama mereka, nggak ada di hati ngomong dunia, itu nggak ada. Makanya Habib Ali Al-Habsyi Sohibul Maulid itu, para murid-muridnya itu bilang, kalau saya sudah hadir di majelisnya Habib Ali Habsyi, saya lupa kalau saya ini masih di dunia, saya kira udah di akhirat. Kenapa? Karena saya nggak dengar di situ tentang kekuasaan, saya nggak dengar di situ tentang dunia, saya nggak kenal tentang harta. Yang ada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan ketika seorang wali min auliyaillah ditanya ketika ketemu oleh Habib Umar bin Abdurrahman Latos Sahib Ratib, gurunya Imam Haddad, ketika beliau ziarah kepada Habib Umar bin Abdurrahman Latos, duduk bersama beliau 1 jam pulang, ditanya, ma wajadta indah, apa yang kau dapati setelah duduk dengan Habib Umar bin Abdurrahman Latos? Beliau cuma menjawab, yang aku dapat al-qalb war-rabb, yang aku dapat cuman hati yang nyambung kepada Allah. Nggak diajak ngomong hasut orang, nggak diajak ngomong menghina orang, nggak diajak orang memfitnah orang. Kosong dari itu semua para aulia Allah. Makanya duduk ingat sama akhirat. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, di mana kita dapat orang-orang seperti ini? Makanya banyak para orang-orang sholihin, mereka nangis ketika orang-orang seperti beliau, Habib Muhammad dan orang-orang yang lain itu dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Karena ba'dhu shalihin ditarim ketika ada orang-orang wali sudah pada meninggal, pulang Jumatan teriak, ya dol, aku kehilangan. Aina rijal, di mana para aulia Allah? Satu persatu dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala mencabut ini ilmu, bukan dicabut ilmu intizaan minal ard, enggak. Tapi ilmu ini diambil bidobdil ulama, dengan dicabutnya orang ulama yang saleh. Hatta la yubqi aliman, hingga kemudian orang alim sudah nggak ada. Yang ada orang-orang yang bodoh diberi ilmu, orang-orang yang bodoh mengaku pinter, kemudian berfatwa di tengah-tengah manusia, fadallu wa adallu, dia hanya sesat menyesatkan orang lain. Ini yang disabdakan oleh beliau baginda Muhammad SAW. Maka itu hadirin, duduk dimanapun, ngambil ilmu ke siapapun, kalau ketika kita duduk ngingetin dunia, ngingetin ilmunya Allah, ngingetin akhirat, maka kau mendapat guru yang tepat. Tapi kalau kita duduk isinya semua caci maki, isinya semua fitnah, isinya semua penghinaan, terus mau dekat sama Allah dari mana hadirin? Dekat balaknya yang iya, dekat murkanya Allah yang iya. Maka itu mari kita ikuti jalan mereka para salafun salihun, khususnya seperti apa yang dilakukan atau yang didapati oleh Shahibul Haul Habib Muhammad bin Abdul Qadir bin Jadid Al-Habashi. Jadi nggak usah heran, beliau hidup di dunia ini nggak cuma mendapat kenikmatan orang yang cinta kepada beliau, tapi juga pasti dapat hadiah, difitnah, dihina, atau bahkan dibilang beliau itu ngelantur, dibilang macam-macam, sudah kayak gitu. Aulia Allah dari dulu seperti itu, khususnya para ahlul bait Rasulullah. Para habaib ini hadirin, kata Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, mawarithuhum fina wa fina uluhum wa asraruhum. Allah berikan kepada ahli bait Nabi Muhammad SAW mawarith, ulum, dan asrar. Allah kasih warisan, Allah kasih warisannya Nabi, Allah kasih ilmunya Nabi, Allah kasih sirnya Nabi. Sirnya Nabi seperti mereka mendapatkan kekaromahan, kemuliaan, mendapat ilmu, mereka memiliki keilmuan, mendekatkan diri kepada Allah, fikihnya, nahwunya, dan semuanya. Yang terakhir mawarith. Apa warisannya Nabi? Warisannya Nabi hadiah. Warisannya Nabi itu ya difitnah. Nabi dibilang kau tukang sihir. Sekarang alhamdulillah, masya Allah, ada yang bilang kalau habaib ini cucunya tukang sihirnya Fir'aun. Persis jatuh, sudah kayak kakeknya, alhamdulillah.